اليوم فقت الصبح الرسائل اللي جايتني على الانستغرام جدا سيئه، بغض النظر عن التفكير القليل او التفكير الصغير اللي عم يصلني فيه الكلام انه تركت حدا انت او عملت او سويت او ما فقت على حدا او ما وقفت مع حدا، كان الكلام جدا سيء. بستغرب كيف بتنسوا كل الخير اللي الانسان عمله، وعند بوقت من الاوقات بتطلعوا ضده بطريقة جدا بشعة. نسيتوا كل الشغلات المنيحه اللي عامله وجايين عم تسبوا اهلي وعم تسبوني وعم تسبوا عيلتي بطريقة جدا قذرة، جدا قذرة، وانتم بنفس الوقت مالكم عايشين معانا، مالكم عرفانين شو بصير بال offline، مالكم عرفانين شو بنحكي على الخاص، مالكم عرفانين شو الشغلات اللي صايرة اطلاقا، بتشوفوا انتم بس الكاميرا فقط لا غير. فاتمنى اشخاص متابعتني كرمال اي انسان ما بدي، تابعوني لانه بتحبوني فقط لا غير. انا انسان بدي بعد عن كل المشاكل، ما بدي فوت بولا مشكلة ولا بدي اقرب على اي مشكلة، تمام؟ والانسان هذا انا بحبه، ركزوا كتير منيح، هذا الانسان انا بحبه، لا توصلوا اني اكرهه كرمالكم، يعني لا توصلوني لمكان اني اكرهه لهذا الانسان كرمالكم او بسببكم، تمام؟ ما حدا دخلوا فيني مع مين بوقف، ما حدا دخلوا فيني مع مين بكون، انا بعرف حالي شو عم بعمل، بعرف حالي شو عم بساوي، تمام؟ فانتبهوا جدا منيح من الشغلات اللي عم تساووها. اتفقنا؟ بحبكم جدا وبعزكم جدا، لا تقلبوا المحبة لشغلات جدا بشعة، تمام؟ كتير غاليين علي انتم، حبوني وحبوه، حبوه وحبوه، حبوا هديك وحبوني، عادي فيكم تحبوا الكل، مو لانه انسان مو مع انسان تكرهوا الشخص الثاني، هذا جدا غلط. بحبكم كثير من قلبي والله. واللي شاف ستوريات الانستغرام واللي شاف شو بنزل على الانستغرام بيفهم كثير منيح قصدي، بيفهم كثير منيح عن شو عم بحكي. رجاء ما بتعرف اي شيء لا تحكم على الانسان، يعني بتبعتوا لي وعم تتهموني بشغلات انتم ما بتعرفوا انا شو عامل ولا بتعرفوا شو مساوي، وعيب علي اني اطلع على البث واحكي انا شو عامل وشو مساوي، بكون قليل الاصل اساسا، وهي الشغلات ما رح ساويها. لا تحيجوني اني اطلع احكي، تمام؟ بحبكم جميعا والله، بس عيب، عيب تسبوا الاهل، عيب جدا، تمام؟ بحبكم كثير انا. بعدين انا لما اطلع خلص ما لا احكي، ما لا احكي. خير، كله خير. عم يدقوا لي هدول نزار عبد الهادي. ناطر. قلاج بحبكم جميعا. احنا بنحبك وانا بحبكم والله، والله بحبكم من قلبي اقسم بالله. فعيب الشغلات اللي عم بتصير، عيب جدا.